أهلا وسهلا فيكم جميعا. أهلا وسهلا فيكم جميعا في برنامج اليوم الصباحي مع براء علي. أهلا وسهلا فيك حبيبي. هذه أفضل 10 أفلام صراع للبقاء وحيدا. في المركز العاشر باريد. من أول أكشن في الفيلم وإلى آخر كات تجري جميع أحداث الفيلم داخل تابوت مدفون مترين تحت أرض عراقية. قصة خطف سائق الشاحنة الأمريكي بول ودفنه تحت الأرض وحيدا باستثناء موبايل وولاعة. الممثل رايان رونالدز يستغل عامل التشويق بشكل ممتاز. تم استعمال 7 توابيت مختلفة الأحجام لتصوير الفيلم. يعتبر من الأفلام اقتصادية الميزانية. Alaska? Or city Alaska? I'm gonna be all the way out there. Yes, in the wild. القصة الحقيقية لكريستوفر ماكاندلس اللي تخرج من الجامعة بامتياز وقرر انه حياته الاجتماعية هي مجرد كذبة وانه السعادة الحقيقية هي في البرية. القصة مؤثرة وتعتبر نجاح ملحوظ من المخرج والممثل القدير شون بين اللي استطاع خلال حبكة بسيطة بانه يمتع اعيننا بمناظر ولا اروع في انحاء الولايات. Jest Virginia Chin. Mit einem SOS-Ruf. Over. قصة شخصية يمثلها العجوز روبرت ريدفورد ولا يظهر لنا اسمها في الفيلم. الفيلم لا يظهر فيه أي أحد إلا هذه الشخصية. بداية يستيقظ على قارب وشيئا فشيئا يضيع كل شيء. تصويرا استخدم صناع الفيلم الاستوديوهات والخلفيات الخضراء بكثرة فقللت جمالية الفيلم، ولكنك ستظل مستمتع ومتشوق مع الصراع الجيد وتمثيل المعاصر ريدفورد الرائع. I'm not infected. I'm not infected. Please. I'm a survivor living in New York City. I will be at the South Street Seaport every day at midday. بعد سنوات من فشله في إنقاذ العالم يحاول العالم روبرت نيفل إنه يجد علاج للفيروس اللي حول جميع البشر من حوله إلى زومبيز. رغم إنه ما ترشح لأي جوائز ضخمة إلا إنه من الأفلام اللي لها صيت واسع في فئة السرفايفل والزومبي فايتس. الجدير بالذكر إنه لو ما عجبتك نهاية الفيلم ادخل اليوتيوب وابحث عن النهاية الأخرى. صناع الفيلم كتبوا وصوروا سيناريو مختلف للنهاية. استمتع به وبأداء ويل سميث الرائع وبإخراج وقدرة فرانسيس لورنس اللي ما زال إلى يومنا هذا يبدع في الهانجر جيمز. Hey, is all this turbulence from Santa and those 8 tiny reindeer? Better buckle up, Chuck. موظف شركة فيديكس للنقل يجد نفسه وحيدا في جزيرة خالية من الحياة بعد تحطم الطائرة التي كانت تنقله على شاطئ الجزيرة. من الأفلام التي لا تنسى للقدير توم هانكس. فنيا الفيلم جيد جدا باعتبار السنة اللي أنتج فيها. دراميا توم هانكس وصل أحاسيس النضال والصراع للبقاء كاملة للمشاهد. إخراج المعاصر روبرت زيمكس وترشح لجائزتي أوسكار جائزة بافتا وفاز بجولدن جلوب لأفضل أداء من ممثل رئيسي. But during the evacuation, astronaut Mark Watney was killed. The Martian. بعد رحلة فاشلة لكوكب المريخ انتهت بعاصفة رملية مرعبة. يرجع فريق العلماء للأرض معتقدين أنه صديقهم توفى في العاصفة. المثير أنه رائد الفضاء مارك واتني ما زال حي، وتبدأ رحلة النضال مع كوكب المريخ بحيث أنه يأكل يشرب ويتنفس، والأهم من ذلك أنه يجد طريقة يخبر فيها البشر في الأرض أنه ما زال حي. We've got a video message. It's directed to the whole crew. Play it. My God. الفيلم ترشح ل7 أوسكارز وفاز بجائزتين جولدن جلوب، ويصنف من أفضل أفلام الخيال العلمي لسنة 2015. Possible that he's still alive. Good morning, everyone. It is 7 o'clock here in Canyonland, USA. Hey, Aaron. Mom still has not heard from you. Will you just call her, please? I'll talk to you soon. And this morning
on the boulder, we have a very special guest, Aaron Ralston! القصة الحقيقية لمتسلق الجبال ايرون رولستون اللي وقع في حفرة في أحد جبال صحراء ولاية يوتا. الحبكة تكمن في أنه كمية من حطام الجبل سقطت مباشرة على يد ايرون وعلقته في منتصف الصحراء ل 127 ساعة. من أفضل الأفلام في مسيرة الممثل جيمس فرانكو، ترشح ل6 جوائز أوسكار ويعتبر إنجاز عظيم للمخرج داني بويل. الفيلم رائع على صعيدي الفكرة والصورة واستحق المركز الرابع. بعد كارثة بحرية غير متوقعة، يجد الشاب الهندي باي نفسه في وسط المحيط الهادي على قارب إنقاذ، والروعة لا تنتهي هنا لأن هناك مناضل آخر على القارب وهو النمر البنغالي باركر. من الناحية الفنية الفيلم إبداع بكل ما تحمل الكلمة من معنى، رغم كثرة المؤثرات البصرية إلا أنه المخرج آنغ لي استطاع أنه يشبعنا بلقطات مختلفة الألوان والمقاسات. الفيلم فاز ب4 أوسكارز وجائزة جولدن جلوب ويعتبر نقلة فنية في حياة الممثل الهندي سراج شورمان. في القرن ال18 ووسط الجليد والقحط في الأراضي الأمريكية يترك لوحده مع الدببة البرية والقبائل الهندية والبرد والجوع. هذا هو الدور اللي استحق من خلاله ليوناردو دي كابريو أخيرا جائزة الأوسكار. الفيلم من أطول وأروع أفلام البقاء على الإطلاق. فنيا أبدع المخرج أليخاندرو غونزاليس في لقطاته باستخدام أساليب تصوير تفوق الخيال. استحق الفيلم 3 أوسكارز بالإضافة ل3 جوائز جولدن جلوبز. Explore's been hit. Explore, do you read? Explore, over, explore. حادث فضائي يترك الدكتورة رايان ستون مقذوفة في الفضاء وأقصى أمانيها هي الجاذبية. الفيلم فاز ب7 جوائز أوسكار وصنف كأفضل فيلم في سنته. فريق المؤثرات البصرية خصوصا قام بعمل يفوق الخيال ليصور لنا الفضاء الخارجي. فنيا ودراميا الفيلم هو قطعة فنية تستحق التقدير، واستحق أنه يكون أفضل فيلم صراع للبقاء وحيدا من فيلمر. لا تنسى تعمل لي سبسكرايب، وإذا عندك أفكار لتوب 10 أفلام ثانية حط لنا هي في الكومنتس، لازم تكون فيلمر.